वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें ताकि ऐसी नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिलती है। الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم डिमांड लहाई थी लहा قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن